السلام عليكم. إذا هذه لا بروميير فيديو ديال CAO ديال لو موديل CAO غنشوفو فيه لو لوجيسيال اوتوكاد. داكوغ. إذا on va faire une série de vidéos dans lesquelles on va expliquer comment dessiner un ensemble d'exercices. D'accord. يعني غنخدموا واحد المجموعه ديال لي زيكزيرسيس ان شاء الله في هاد لي فيديو مع شروحات يعني comment ça fonctionne AutoCAD. اذا انا عندي هنا AutoCAD 2016. داكوغ. يعني نتوما تقدروا تخدموا اوتوكاد على حساب لا بيرفورمانس ديال الاورديناتور ديالكم وعلى حساب لا ديسپونيبيليتي ديال اللوجيسيال. تقدروا تخدموا من 2010 والفوق 2010 والفوق. داكوغ. يعني ils sont proches متقاربين. هاد لي فيرسيون متقاربين كيكونوا بيناتهم كيلكو ديفيرونس كيلكو ديتاي. داكوغ. يعني تقدر تخدم اوتوكاد 2010 والفوق. يعني ما غاديش تلقى مشكل ان شاء الله. غتلقى تقريبا داكشي لي زيكون وهذوك لي فونكسيون تقاربين بزاف الى درجه ان تلقى كلشي تقريبا ايدونتيك. غيكونوا غير كيلكو ديفيرونس. المشكل هو الا خدمتي من 2010 دوك اللي قبل من 2010 غتلقى فيهم مشكل. مثلا 2008 اللي مشهور كنا كنخدموا به من قبل، ولكن دابا افيك هاد لي فيرسيون ديال 2010 والفوق راها كاين واحد الفرق لا بأس به. إذا هنا تقدروا تخدموا من 2010 والفوق. أنا عندي هنا 2016. داكوغ. إذا أول حاجة جو كليك سيغ هاد لو راكورسي ديال أوتوكاد. أنا جو كليك سيغ لو راكورسي ديال أوتوكاد. داكوغ. إذا lorsque je clique sur le raccourci ديال أوتوكاد ça prend un peu du temps. أنا ديجا فتحت هو ديجا فاتحو. اذا غيعطيني هاد ليكون هاد لا فونيتر هادي كوم سا. اذا عندي هنايا هاد لا زون شنو فيها ميزون روت، وهنا لي دوكيومون ريسون، هنا نوتيفيكاسيون. اذا هنا ميزون روت هي من الا بغيت نبدا ان نوفو دوكيومون. داكوغ. الا بغيت نبدا نخدم على ان نوفو دوكيومون ان نوفو اكزرسيس. وهنايا لي زيكزرسيس بريسيدون هذوك اللي كنت خدام فيهم انا مثلا ها هما كيعطيني واحد لابيرسي. اذا هنا انا غنخدم ان نوفو اكزرسيس. اذا غنفتح اون نوفيل فوي. داكوغ. نفتح ورقه جديده. انا نفيرمي هذا باش ما تعمرش عندي لا ميموار. اذا نفتح ورقه جديده بحال اون نوفيل فوي. اذا كومون جو في فير غاباري. نمشي لغاباري بحال ورقه غاباري هو لو غاباري سور لوكيل جو في ترافاي. هاي كومونسي ان ديسان. اذا جو كليك هنايا وغنقلب هنايا في هاد لا ليست على اكاد ايزو دي دبليو تي. اكاد ايزو. هنايا ما تشوفوا لاحظوا بان عندي اكاد ايزو دي دبليو تي، وهنا عندي اكاد ايزو 3 دي. اذا انا ما غاديش نخدم 3 دي، غنخدم فقط 2 دي لان اوتوكاد كيخدم 2 دي يعني لي ديسان دو ديمونسيون اي لي ديسان 3 ديمونسيون. داكور. اذا حنا هنا غنشوفوا غير 2 ديمونسيون لان اوتوكاد الي تري فور فهاد 2 دي. داكور. كاينين دوطخ لوجيسيال نقدروا نخدموا به 3 دي، ولكن كاينين دوطخ لوجيسيال بلي سبيسياليزي اي بلي بيرفورمون اي بلي فاسيل. بحال بالنسبه لنا حنا في لا فابريكاسيون ميكانيك كاين عندنا سوليد ووركس وكاتيا الا بغيتي تخدم بغيتي دير دي ديسان اون 3 دي، ولكن اوتوكاد الي تري فور في 2 دي. داكوغ. اذا هنا غنمشيو نديرو اكاد ايزو دي دبليو تي. جو كليك كتعطيني هاد لافيشاج هذا. قلنا بان بالنسبه للاوتوكاد اللي تري فور في 2 دي وراه كيخدموا به يعني بزاف ديال لي سبيسياليتي. مثلا بالنسبه لنا حنا اون جيني ميكانيك دون فاسون جينيرال. يعني جيني ميكانيك فيها كونستركسيون ميتاليك، فيها ميكانيك اوتو، فيها فابريكاسيون ميكانيك الى غير ذلك. كاينين مثلا لو دومين ديال الباتيمون البناء كيخدموا به بزاف، والاشغال العموميه بناء والاشغال العموميه، الالكتريسيتي،
l'électronique, يعني il est adapté à plusieurs disciplines, la plomberie إلى غير ذلك. بزاف ديال لي سبيسياليتي يقدروا يخدموا به، وهذا الشيء هذا هو السر ديال الشهرة ديال هاد اوتوكاد هذا. تري بيان. اذا كيعطيني هاد لافيشاج. اذا هنا كما كتلاحظوا عندي هنا واحد لا زون، هاد لا زون هادي فيها un ensemble de fonctions, يعني les outils avec lesquels je vais travailler. D'accord? هنا les outils et un ensemble de fonctions. مثلا هنا عندي dessin فيه إلا بغيتي ترسم. أنا نشوف غير بعجالة باش ناخذ فكرة. هنا ديسان إلا بغيتي ترسم مثلا اون لين، ها هي مكتوب عليها بوليلين، سيركل، ارك، ريكتانجل، لي زاشور. داكور. هنايا موديفيكاسيون إلا بغيتي تقطع اجيستي. هنايا راكور، échauffrage، روتاسيون. بغيتي دير اون روتاسيون ديبلاسي، كوبيي، ميغوار يعني لا سيميتري. هنايا لي ريزو ديكالي. هنا تو سكي كوتاسيون. هاد لا زون فيها تو سكي كوتاسيون، لا كوتاسيون لي كوت باش دير لي كوت، و ليكريتور لي نوتيفيكاسيون. يعني بغيتي دير دي كومونتير ولا بغيتي تكتب شي حاجه كتسمى انوتاسيون. داكور. اذا هنا قلنا ديسان، موديفيكاسيون، انوتاسيون. هنا لي كالك غنشوفوهم. هاد لا تكنيك ديال لي كالك هي تري انتريسونت. هنا لي بلوك حتى هما سون تري انتريسون. ان بلوك دو ديسان يعني كتدخلوا على شكل ان بلوك على شكل ديس ان انسومبل دو ديسان كتشكلوا بلوك، وكتقدر دير لهم اون انفيتاسيون. داكور. تبقى تانفيتي، تبقى يعني تي في ان ابل ديال هذاك لو بلوك بلا ما تبقى تعاود لو ديسان، تعاود بالتفصيل. كيكون ان بلوك دو ديسان. هنا بروبريتي، تو سكي كولور، تو سكي ايبيسور دو لين. هنا لي جروب، هنا اون تكنيك ديال كومون جروبي، دي جروبي. هنا utilitaire pour mesurer etc. D'accord. mesurer. درتي واحد ديسان باغي تاخذ الميزور ديالو. هنا بريس، je sais pas بريس، كولي، كوبيي كولي etc. هنايا باز، ميتريك. هنا مثلا لي زينيتي الى غير ذلك. داكور. اوتر شوز عندي هنايا لا بيرسي هذا كيخدم بزاف في 2 دي. دو دي هو لا في لي في دو هو. هذا بحال هنا بحال خدامين حنا في لا في دو هو. في دو هو، في دو غوش، في دو فاس، في دو دوسو، في دو دروات الى غير ذلك. هنايا انتم كتشوفوا نور، است، ويست بحال بوصله. داكور. اذا هنايا عندي بور ديبلاسي لو ديسان عندي واحد لونسون بور زومي، déplacer le dessin, etc. هاد la fonction orbite كتخدم في 3D pour faire tourner la pièce que vous avez dessinée. D'accord. هنايا عندي واحد l'ensemble ديال les paramètres. احنا نشوفوها مثلا هنا orthogonal, accrochage aux objets, la grille, activer la grille, désactiver la grille. ها هي. D'accord. هنايا عندي le repère. الريبير دابا فين خدام انايا دابا 2D يعني x y. يعني عندي لاكس اوريزونتال هو اكس، لاكس فيرتيكال هو ايكغيك، وهذا هو لوريجين. يعني كاع هاد لي بوين كو جو في ديسيني في هاد لا زون دو ديسين ils sont يعني بريز بارابور، لي كوردوني ديالهم سون بريز بارابور لهاد لو روبير. ها هو الاصل ديالو او اكس ايكغيك. وهنا عندي واحد لا زون دو كومونيكاسيون. هنا كنتواصل مع الاوتوكاد، كنتواصل معاه، كنكتب. هو حتى هو il me demande qu'est-ce que vous voulez. يعني هو il me guide. إلا بغيت. وهنا كندخل لي فالور الى غير ذلك. يعني une zone de communication avec le logiciel. Très bien. دابا on commence. عندي هنا واحد البوليكوب. ها هو بوليكوب، يعني وجدته كنخدم به مع لي ستاجير. فيه واحد المجموعه ديال لي ديسان، تقريبا واحد 10 ديال لي ديسان افيك دي انتوما باش تاخذوا فكره. داكوغ. اذا ان شاء الله نحاولوا نخدموا فيه لو ماكسيموم بوسيبل. حتى نتوما غنصيفطوا لكم في الواتساب ou vous faites des entraînements à la maison. D'accord. إذا هنا نمشيو l'exercice numéro 1. نمشيو l'exercice numéro 1. Très bien. Qu'est-ce qu'on a? بسم الله على بركة الله. عندنا واحد لا لين هنا ديال 100. إذا غنمشي كوم سا، غنمشي لين وغنتراسي 100. دابا إذا هنا أوتوكاد خاصني كنتراسي لا بروميير لين، سيبريمي. كنكليكي على سيبريمي.
وكتمشي كنسيليكسيون مثلا لين كومسا. هنا بغيت نتراسي اون لين كنجرب بحال هكا. هنا جو كليك سيغ لين كيقول لي سبيسيفي لو بروميير بوين. هنا كنكليك على البروميير بوين ها هو وكنجر لا سوري. جو تير لا سوري داكوغ جو غليس وهنايا غندخل كيقول لي سبيسيفي لو بوين سويفون. اذا هنا لو بوين سويفون الا عندي واحد لو بوين سبيسيفيك كنكليكي عليه. الا ما كانش الا بغيت واحد لاكوت كندير مثلا 100. ها هي مثلا هنا 100 نكتب 100. انا نكتب 100 انا كتبتها. لاحظوا بانني كتبت 100 هنايا. ها 100 وندير اونطري وندير ايشاب. دابا هاد لا لين فيها 100. ها هي كتبان صغيره. باش نكبرها كنكبر بالكالي ديال لا سوري بلو كالي. الكالي يعني داك الدائره ديك الكويره لا ديك الرويضه الصغيره ديال لا سوري كنحطها حدا هاد لو ديسان وكنبقى ندور. كندور ها هي كتكبر. هاي كتكبر. دابا هادي فيها 100. هنا نشوفوا لاكوت نشوفوا لا كوتاسيون نشوفوا واش فعلا فيها 100. ها هي هنا كوم سا. اذا خاصني ندير اورينتي. دابا علاش 99.9 لان انكليني خاصني نديرها تكون الينيي مع هاي الينيي. خاصها تكون الينيي. حنا نديرو كوم سا الينيي. هاي شتي 100 لا كوت في هاد لا لونغور فيها 100. سينو الا ما بغيتيش تخدم بلو كالي بالنسبه لهاد اغروندير اي ريدوير الا بغيتيش تخدم بلا سوري بالكالي عندك هاد الزوم. هادي ها هي زوم كتكليكي عليها وكتكبر. ها هادي زوم فيغ لو. اذا زوم كتزومي تقدر تكبر وتصغر بلو كالي ديال لا سوري. توجور لو كالي لي تري لا سوري الي تري اوبليغاتوار. سي اوبليغاتوار ان تكون عندك لا سوري. راه ما يمكنش واخا يكون عندك لو بي سي لورديناتور بورتابل عندك فيه هاد لا زون ديال لا سوري. هاد لا زون ديال لي بوطون دروا بوطون غوش الى غير ذلك. ولكن لا سوري سي اوبليغاتوار يعني غتمحن مزيان غتعذب الا بغيتي تخدم بهاد لي بوطون ديال البي سي. لا سوري افيك غالي. La souris avec le galet. Très intéressant. Très intéressant. Hein? Très obligatoire. Obligatoire. ماشي obligatoire. إلا بغيتي تخدم à l'aise. Obligatoire. إلا بغيتي تكون بروفيسيونيل. Très bien. إذا حنا درنا هنا هاد لا لين فيها 100. ولكن دابا كاين عندنا واحد المشكل. المشكل هو أن هاد لا لين انكليني مايلة. حنا بغيناها اوريزونطال لان الديسان انت شوف عندي اوريزونطال. اذا شنو غندير؟ غنجي لهنا جو سوبريم هاد لا لين. هادي ما خداماش ليا. جو سوبريم هاد لا لين نكليكي عليها. وشنو غندير؟ ها هي نمشي لهنا افاسي. شتي ها هي الكومون افاسي. جو سيلها لا لين كوم سا ايشاب. جو كليك هنايا افاسي. نمشي نسيل جو لا سيليكسيون كنكليك عليها باش تسيليكسيونا وغندير افاسي. سينو الا بغيت نخدم فقط غير بالكلافيي كليك جو كليك. هنا انا تراسيت لا لين جو كليك لا دسي. انا كنسيليكسيونيها كتعطيني ها هي سيليكسيوني دابا داكوغ. وغندير سيبريمي بوطون سيبريمي. ها بوطون سيبريمي في الكلافيي. دابا انا بغيت هنا اون لين اوريزونطال. انا بغيتها تكون اوريزونطال وفيها 100. اذا شنو غندير هنا جو كليك انا لو بروميير بوين وهنايا غنمشي ناكتيفي هاد ليكون. هادي اورتوغونال. هاي اورتو مود لو مود اورتو اكتيفي اورتو. هي دابا هي بيضه خاصني نديرها زرقاء نرجعها زرقاء. انا اكتيفي اورتو. هاد اورتو ملي كناكتيفيها اشنو كدير؟ كنولي كنرسم فقط دي لين اوريزونتال اي دي لين فيرتيكال. كتولي غير فيرتيكال اي اوريزونتال. انا ايشاب ملي غنسالي ندير ايشاب. ديما ايشاب كنخدموا بها بزاف في اوتوكاد. اذا بغيت نسيبريمي هادشي شنو غندير؟ غنجي لهنا وغندير واحد لا زون. نكليك على لو بوطون غوش دو لا سوري نكليكي وغنجر ندير هذا. ها هو مستطيل يسيليكسيوني ليا كلشي. وشنو غندير؟ افاسي ولا سيبريمي لو بوطون سيبريمي افاسي صافي مشى.
إذا دابا ها لاحظوا بأن دابا غندير اون ليني كوم سا ليني جو كليك بروميي بوان. هو كيقول لي لاحظوا شنو قال لي هنا، قال لي سبيسيفي لو بروميي بوان. انا جو سبيسيفي لو بروميي، ها هو البروميي بوان ونجر لا سوري نجرها. اشنو قال لي عاوتاني سبيسيفي لو دوزيام بوان او بيان لو بوان سويفون. راه ديما هو كيهضر معايا ايتاب باغ ايتاب. غندير نكتب 100 100 هاهي 100 كتبت، هاهي 100 مكتوبه هنا شتي 100 وندير اونطري ايشاب صافي. دابا هاد لا لين فيها 100 هاهي. باش نتاكدوا غنمشيو لينيير كوطاسيون 100 هاهي شتي هاهي 100 مزيان. دابا جو كونتيني. شنو عندي هنايا على اليمين؟ عندي هنا 20 15 هاهي. نكليكي عاوتاني ليني نطلع كوم سا 20 اونطري ايشاب صافي ساليت. عاوتاني نزيد هنا شنو عندي هنايا؟ عندي هنا 15. اذا غنمشي ليني وغنمشي لهاد النقطه هادي غنكليكي عليها وغنجر لا سوري. انا نجر وشحال نكتب؟ ها هي قال لي سبيسيفي، ها هي قال لي سبيسيفي، هو قال لي سبيسيفي لو بوين سويفون. انا نجر لهاد الجي لان بغيت ندير 15 لهاد الجي ونكتب 15 هنا 15. ها هي لاحظوا بانني كتبت 15. ها فين كتبتها شتي؟ ها هي 15 نجر وندير اونطري. ها هو عطاني ان لين. ها انا عاوتاني نطلع نقدر كاع بلا ما ندير ايشاب. الا كان باقي الديسان عندي باقي متواصل بلا ما ندير ايشاب. انا نطلع عاوتاني في هذا الاتجاه. اشنو عندي هنا؟ بوليكوب عندي 15. عندي هنا ها هي 15 هاي لاكوت 15. اذا غنجر 15 اونطري نجر عاوتاني في هذا الاتجاه هذا. اشنو عندي في بوليكوب 15 مزيان. وعندي فيغ لو هو. انا نصغر ونكبر بلا سوغي، نصغر ونكبر. وإلا هرب ليا الديسان نقدر ندير بحال هادي تتحرك، هادي ديبلاسي ديكالي ديبلاسي ديبلاسي ليا الديسان. اذا هنا عندي فيغ لو هو. اشنو عندي؟ هنا ما عندي، هنا عندي 65. اذا نقدر نحسب هذا شحال فيه. اذا عندي 65 ناقص 20 ناقص 15 هي شحال؟ هي 65 ناقص 35 هي 30. 35 ناقص 20 هي 45 ناقص 15 هي 30. اذا 30. اذا فيغ لو هو 30. انا كتبت 30. انا كتبت 30 شتيها. انا كتبت 30 فيغ لو هو اونطري. ونمشي اوريزونتالمون عاوتاني. شنو اوريزونتال؟ شحال عندي هنا؟ عندي هنا من هنا لهنا. هاد لاحظوا بان هاد الشونفريناج نخليه هو الاخر. دابا انا كنعتبر بحال ما عنديش شونفريناج، خدمت بحال ما عنديش. اذا نخليه هو الاخر. شنو عندي هنايا؟ شحال هاد لا لونغور هادي؟ نحسبها لان هو ما عنديش في الديسان دو ديفينيسيون ما كيعطيونيش لي كود كاملين بوحده كيعطيوني لي كود ودوطخ كود نقدر يعني ندير لهم لو كالكول ديالهم انطلاقا من لي كود دوني. اذا هنا ما عنديش هاد لاكود ولكن نحسبها. عندي 100 ناقص 30 ناقص 30 ناقص 40 هي 100 ناقص 70 هي 30. اذا عندي 30 كومسا عندي 30. اوكي اوتر شوز. عندي هنا واحد لا لين انكليني. عندي هنا فيرتيكالمون انكليني ب 20 و اوريزونتالمون ما عرفتش. نقدر نحسب هاد لاكوت هادي اوريزونتال. اذا هنا شنو عندي باش نحسب هاد لاكوت هادي؟ عندي هنايا هاد لا فورميلي سيميتريك ياك. اذا شنو غتعطيني؟ اوكي نشوف واش كاينه شي طريقه اخرى. اذا نقدر نمشي هنايا. نقدر نمشي هنايا باش نلقى هاد لو كوان هذا. نقدر نمشي هنا ب20 ونهبط لهنا بشحال ونهبط ب20 باش نلقى هاد لو سونتر هذا. اذا هذه ان تكنيك. اذا غنمشي ب20 حتى لهنا ونهبط لهنا ب20 ونمشي ب12. اذا هنا غنمشي ب20 هي 20 اونطري. وبشحال نهبط هنا؟ نهبط ب20 اونطري ونمشي اوريزونتالمون بشحال غنمشي؟ 12. منين جبت 12؟ من هاد 24 على 2
نمشي ب 12 ها هي 12 اونطري. وفين غنمشي لهداك لو كوان اللي ها هو داك لو كوان، شتي هداك لو كوان اللي انطلقت منه. هنا نقدر نديزاكتيفي هاد اوريزونتال باش تعطيني انكلين، ها شتي، لان هذيك لا كاسيغ فين هاد لا كاسيغ هادي، ها هو راه عرف بان كاينه اون كاسيغ هنا، راه هو عارف بان هاد لا لين ني با كونتيني. ها واحد لا لين من هنا، واحد لو مورسو، وها واحد لو مورسو اللي فيه 20. هاد لو مورسو الاول فيه 30 وهاد لو مورسو فيه 20. اذا هو راه عاقل على لا كاسيغ فين كاينه. اذا هنا شنو غندير؟ انا عندي من هنا لهنا عندي 12، غندير هنا كوم سا، هاي فوالا لا كاسيغ. هذه ان تكنيك، انت تقدر تقلب دير الحساب ديالك. انت تقدر دير الحساب ديالك وتجي من هنا راه غير الزربه وصافي. هنا تقدر دير هنايا 20 ياك حتى لهنا، وعاوتاني تمشي هنايا حتى لهنا اوريزونطالمون بهاد لا فالور هادي كالكولي، راه تقدر تحسبها مزيان. دابا من بعد نمسح هادي، انا لقيت هاد النقطه، انا اللي كيهمني هو هاد النقطه لقيتها هنا. اذا نقدر نمسح نقدر نمسح هادي صافي، هادي خدمت بها نمسحها ونمسحها، ولا نخليها باش نديرها افيك اون اوتر كولور هي باش تعقلوا عليها. ها هي اون كولور غنديرها بالاحمر صافي. اذا هذه اللي بالاحمر هذه هي الباساج، قضيت بها الغرض وصافي. اذا من بعد نكمل. من بعد شنو عندي هنايا؟ عندي هنا 12، هنا 12 علاش؟ لان 24 24 اذا 12 غنجي لهنا وندير اوريزونطالمون شحال 12. داكوغ. نجي لهنا نقدر نديرها بالاحمر غير باش هنايا عاوتاني ندير هنايا شحال درنا 20 لان سيميتريك. ها هي 20 انا نديرها بالاحمر لان هذه اللي بالاحمر غير ديال باساج ترانزيسيون، ما عنديش غنمسحها من بعد كولور الاحمر نمسحها من بعد. اذا هنا من بعد شنو عندي هنايا كوم سا هاي صافي. هنا عاوتاني درت هاد لا سيميتري. نقدر ندير لا فونكسيون سيميتري هادي وهادي، ندير لهم لا فونكسيون سيميتري، ولكن ما بغيناش نكثروا عليكم لي فونكسيون، شويه بشويه. هادي نرجعها بيضاء، هادي نرجعها بالابيض كوم سا. دو كالك او بيان دو بلوك بحال هيا بالابيض. تري بيان. من بعد شنو عندي هنايا؟ من بعد عندي 30. ها هي 30 كوم سا. خاصني نرجع بيض. دو كالك نعاود تاني نرجع دو كالك. هادي نريقلها على دو كالك يعني بيض دو كالك، لان الكالك راه بالبيض، الاصل ديالو بالبيض. اون فا اكسبليكي من بعد ملي نوصلو لي كالك. هنا عندي هنا بشحال غنهبط؟ 30 نهبط ب 65. ها هي 65 يعني فيغ لو هاد. ها هو كيعطيني هنا ليكستريميتي. هنا واحد لا فونكسيون خاصني نهضر عليها مزيان. هاد لا فونكسيون ديال اكروشاج هادي خاصكم تنتبهوا ليها، سميتها هي كورسور داكروشاج. هاي اكروشاج او بوين. هاد لاكروشاج خاص يكون اكتيفي، يكون اكتيفي يعني زرق. علاش؟ لان انا مثلا بغيت نرسم هنايا، بغيت نرسم هاد الخط هذا، بغيت نرسم هاد الخط من هنا لهنا. لاحظوا بان هاد لاكروشاج شنو كيعطيني هاد لي زيكستريميتي، هاد التقاطعات كيعطيه ليا بالخضر. ها شتيه بالخضر، نقطه بالخضر منين ننطلق. داكوغ. يقدر يعطيني هنايا عاوتاني هاد لو كوان، وإلا كانت عندي دائره غيعطيني السونتر ديال الدائره الى غير ذلك. هنا هاد لي بارامتر سون ديفيني هنايا، اكستريميتي، ميليو، سونتر، انترسيكسيون، تقاطعات الى غير ذلك. انت كتدخل كتبارامتري، كدير له بارامتراج. داكوغ. اذا هنا الا كانوا ديزاكتيفي، لاحظوا دابا الا كان هذا ديزاكتيفي اشنو كيوقع؟ شنو المشكل؟ الا كان ديزاكتيفي واخا نجي انا نبقى نيش هنا على ليكستريميتي، ما كيعطينيش بعد هذيك النقطه، ما كيعطيهاش لي هذوك لي بوين بارتيكوليي، ما كيعطيهمش ليا. واخا نجي نبقى نيش ما غنجيبهاش في سميتو. انا نفرض انني نيشت مزيان ودرت هنا كوم سا، انا بغيت واورتوغونال. هاي خلي اورتوغونال. انا تراسيت انا تراسيت. ها انتم لاحظوا بان ملي غنكبر غنلقى بان واخا نعيا ما نيش، ها هما شتي ils ne sont pas confondus. ils ne sont ما كاينش لا كوانسيدونس.
ما كاين فراغ بين في هاد لو كوان، فراغ ما بين هاد لي دو ليني. اذا نعيا ما نيش والو هنايا. شتي الفراغ، فراغ شتي. باغ كونتخ وهذاك الفراغ راه سي ان بروبليم. باغ كونتخ الا سي جاكتيف انا سيبريمي، الا اكتيفيت سي جاكتيف هاد الاكروشاج، وخاص تكون عندي اكستريميتي حتى هي اكتيفي هنايا. ها هي اكستريميتي اكتيفي. اشنو غندير؟ ها نجي من هنا كوم سا. لاحظوا بان عطاني الاكستريميتي وغيعطيني من هنا اكستريميتي، وهنا اكيد عندي هذاك التقاطع. اكيد واخا نكبر مليون مره التقاطع، واخا نعيا ما نكبر التقاطع. اذا نرجعوا لسميتو. اذا هنا التقاطع الي هاد ليكستريميتي لا كوانسيدونس الي غارونتي. اوكي دابا هنا مزيان. دابا هادو اللي بالاحمر نمسحوهم، هادو غير باساجي قضينا بهم الغرض ومشينا. دابا قبل ما نكمل خاصني نوريجيستري، خاص مره نوريجيستري باش ما يضيعش ليا الخدمه، يطفى البيسي ولا يتقطع الضوء ولا الله اعلم. اذا هنا شنو غندير؟ اونجستري. ها هي ديسكيت، كنكليك على ديسكيت داكوغ، وغنجي لهنا فين بغيتي تونجستري، مثلا بيرو داكوغ. ها هو لا زون. مثلا هنا نسميه هنايا نكري واحد الدوسي، كري دوسي، الدوسي نكري ان دوسي نوفو دوسي. ها هو ونسميه انا نسميه ديسان اوتو كاد داكوغ. وهنايا ندخل ليه نفتحو، وهنايا ندير ديسان. ها دي دبليو جي هنا ديسان سميه ديسان 1 ولا اكزرسيس 1، نسميو اكزرسيس 1 اكزرسيس 1. وهنايا هنايا هاد ليكستونسيون ضروري، ليكستونسيون مثلا هنا واش بغيتي اوتوكاد 2013 اوتوكاد 2010 دي دبليو جي ال تي 2010، يعني كاين تيب ديكستونسيون. هنا دي اكس اف اوتوكاد. اذا هنا انا جو بريفير ندير هاد اوتوكاد 2010، يعني باش يتحل من لي غيتحل من لي لوجيسيال من 2010 والفوق، يبقى يتحل بهم هاد. اذا هنا 2010 دي دبليو جي ها هو داكوغ، وندير هنا دي دبليو جي هي ليكستونسيون، ندير هنا اونجستري باش من بعد يبقى يتحل ليا لو فيشي سون بروبليم. غير هو واحد القضيه، الا درت لونجسترومون ب 2010 راه ما يتحلش بلي فيرسيون بريسيد، لي فيرسيون اونتيريور، مثلا فيرسيون 2008 ما غاديش يتحل بها. وإلا درت 2013 ما غاديش يتحل بلا فيرسيون 2010 اي انسي دو سويت. اون جينيرال هذاك ليكستونسيون، لا فيرسيون ديال ليكستونسيون ما كتحلش بلي زيكستونسيون اللي قبل من بلي فيرسيون اللي قبل منها ديال اللوجيسيال. يعني الا درت 2010 راه غيتحل من 2010 والفوق بلي لي فيرسيون ديال 2010 والفوق، يعني 2010 2013 2012 2016 2020. تري بيان اون كونتينيو. اذا هنا اشنو عندي، اشنو باقي ليا هاد الدوائر. لاحظوا بان هاد الدائره عندها 20 25 بحال قلتي هنا اكس ديالها 25 و y 20. اذا نقدر ندير هنا نجيب واحد الخط، هذه غير يعني كوم ان تكنيك. ندير هنا مثلا بالاحمر باش، اذا بالاحمر وغنجيب واحد الخط من هنا من هذا سميتو هنا شحال قلنا، شحال هوريزونتالمون 25 فيرتيكالمون 20. ها هي 25 اونطري 20 اونطري. اذا هنا ها هو فوالا لو سونتر، هذا هو السونتر ديال الدائره. اذا هنا فوالا باش نتراسي الدائره شنو غندير؟ نمشي للسيركل، كليك على السيركل. شنو قال لي؟ سبيسيفي لو سونتر ديال السيركل. هو فين هو لو سونتر؟ نقول لي نكليكي هنايا، فوالا هذا هو لو سونتر، ونجر جو تيغ كنكليكي ونجر. شنو قال لي هنايا؟ سبيسيفي لو غايون ديال السيركل او بيان او ديامتر. ديامتر خاصك دير دي اونطري. عاد دابا هو باغ ديفو لو غايون شحال هو تيطلب باغ ديفو لو غايون. ها هو لو غايون 10 لان جوج دوائر متشابهين 10. اذا شنو غندير؟ 10 نكتب 10. ها هي كتبت 10، ها هي كتبتها هنا شتي 10 وندير اونطري.
مزيان. لا، هنا ديامتر 10، يعني ار 5. جاني الدائرة جاتني كبيرة شوية، إذن ار خاصني لو غايون 5. نعاود سيركل، جو كليك، جو تير، قال لي سبيسيفيي سبيسيفي لو غايون، ندير 5 لأن ديامتر غايون 5 ديامتر 10. من بعد عندي الدائرة الأخرى شحال بيناتهم 23. عاوتاني نجي عاوتاني ندير هذيك القضية ديال لو تخاي. إذن هنا كوم سا 23، هاي 23 اونتري. هنا لقيت عاوتاني لو سيركل الآخر، لو سونتر ديال السيركل الآخر. إذن هنا فوالا، إذن هنا لو غايون 5 اونتري. نقدر هنا نمشي نبدل ليهم لي كولور ديال هادوك لي لين كوم سا. إذن هنا ديك البيض دي كالك. هنا هادشي كامل نسيبريميه. لاحظوا بأن هنا حتى هي نسيبريميها، لأن هنا لاحظوا هذا غنسيبريمي هذا ونسيبريمي هذا. ندير هاهي إفاس، سيليكسيونيتهم إفاس. واحد القضية دابا شي واحد غيقول لي أنا بغيت نسيبريمي هذه. لاحظوا بأن أوتوكاد فيه واحد لا فونكسيون، هو أن ملي كتراسي واحد الخط فوق واحد الخط فوق واحد الخط فوق واحد الخط، يعني بليزيور ليني امبيلي لين سيغ لوطخ، راه ملي راه كياخذهم بعين الاعتبار، كياخذ لو نومبر ديال هادوك لي لين، وكيعتبر بأن الواحد فوق واحد فوق واحد فوق واحد. يعني أنا دابا بغيت نسيبريمي، راه غيسيبريمي ليا غير هاد الأحمر. ها هو سيبريمي صافي، أنا كليكيت على سيبريمي. تري بيان، اونغوجيستري. هنا غنمشيو للشونفريناج. الشونفريناج ها هو فوالا، عندي 2 فوا 45. إذا غنمشي لهنايا غنمشي لا فونكسيون شونفرين. ها هي عندي هنا جوج ديال لي فونكسيون، عندي بليزيور 3 فونكسيون. عندي هنا راكور شونفرين فيزيوني لي كورب. نمشي شونفرين، نكليك على شونفرين. اشنو كيقول لي؟ كيقول لي سيليكسيوني لا بروميير لين، لان لو شونفرين فيه جوج ديال لي لين، بروميير لين اي دوزيام لين. ديما شونفرين اونتر دو لين. ولكن انا بعدا خاصني نعطيه لا فالور ديال الشونفرين. باش نعطيه لا فالور ديال الشونفرين خاصني نكليكي على ايكار، اما نكتب او اولا نكليكي على ايكار. ها انا كليكيت على ايكار. اشنو قال لي؟ قال لي سبيسيفي لو بروميير، سبيسيفي ليكار دو بروميير شونفرين. هو باغ ديفوا هو 0 0. انا شحال نعطيه 2، لان ليكار ديال هاد لو شونفرين عنده جوج ديال لي زيكار. لو بروميير فيه 2 سويفون اكس، et le deuxième fait 2 suivant y. 2 2 اذا 2 زيكار. premier fait 2، انا ندير 2 entrée. ها هو كيقول لي سبيسيفيي ليكار دو شونفرين دوزيام ايكار. ها هي 2، عطيني 2 باغ ديفو، يعني واش بحال نقول ليه 2 وي، اما نكتب 2 اولا ندير اونطري، نكتب جوج اولا ندير اونطري. دابا ندير اونطري لانهم متساويين. اونطري مزيان. دابا الشونفرين ديالي نكليكي هنا، دابا ندير الشونفرين، نكليكي هنا ونكليكي هنا صافي. فوالا هو الشونفرين اونغوجيستري. باقي ليا لو غايون. لو غايون هنايا غايون ار 8. غنجي عاوتاني لهنا، غنمشي لهنا لهاد ليكون راكور، نكليكي على راكور. غايقول لي سيليكسيوني لوبجي. انا قبل ما نسيليكسيوني لوبجي خاصني نعطيه لا فالور، لان دابا هو يكون واخد 0. واخا نعطيه هاد، نكليكي هنا ونكليكي هنا، غيعطيني 0. دابا نمشي عاوتاني لار، نكليكي على ار، كيقول لي ايوا هو عطي 0، يعني 0 سي 0. سبيسيفي لو رايون دو راكور. اذا هنا شحال عندي 8 ار 8، اذا نكتب 8 اونطري، ونجي لهنا نكليكي على فوالا، نكليكي على هادو نكليكي على هادو. ها هو عطاني لو راكور. اذا وبالتالي لا بيس ديالها تكون كملات، ولكن مازال ليا لا كوتاسيون. اذا نمشي لا كوتاسيون. لا كوتاسيون ها هي لا زون ديال الكوتاسيون. اذا عندي هنا في لا كوتاسيون عندي كوتاسيون لينيير. هاد لينيير يعني اوريزونتال ولا فيرتيكال. الكوتاسيون الينيي يعني كتماشى مع الخط، واخا مايل كتماشى معاه. هنا اونغولير بور لي زونغل، هنا لي زارك لا لونغور دي زارك، هنا لو رايون، هنا لو ديامتر، هنا سوبربوزي، هنا كوت راكورسي الى غير ذلك. اذا هادو اللي كنخدموا بهم بزاف. غنمشي اسيدي نمشي نبدل ليها لا كولور، نبدل لا كولور ديال هاد الكوتاسيون باش تبان ليا بلوز او موان يعني مختلفه شويه على الديسان. غنمشي لهنا، غنمشي لهاد انوتاسيون وغنمشي للكوتاسيون. ها هي الكوتاسيون هادي بالنسبه للكريتور، هادي الكوتاسيون هادي
بالنسبة للغوبير دو لين غنمشي للكوطاسيون، ها هي نكليك عليها. غنمشي لهنا جيري لي ستيل دو كود، كليك على جيري لي ستيل. عندي هنا ايزو باش خدام انا دابا، غندير ليها موديفيي وغنمشي لكولور، ها هي كولور تكست، ها هو التكست، نمشي للتكست كولور ندير ليه نديرو الخضر، فوالا. كولور هنا فير، نمشي لي سامبول، لي لين ها هي كولور ديال لي لين تا هما خضر، داكوغ. هنا التكست هاد الغومبليساج كاع نخليه اوكان غومبليساج. لاحظوا بان كيعطيني هنايا لابيرسي. دابا مثلا غومبليساج واش بغيتي واحد لو كادر تا هو يكون مثلا بالاحمر، الخضر في وسط الاحمر، انا نخليه بلا اوكان غومبليساج مثلا. اذا هنا خلينا غير لو تكست، وها هو كيعطيني هنا عاوتاني كيقول لك لا ليني، ها هي هاد لا لين دو كوت، هاد لا لين يعني هاد الخط هذا لا لين دو كوت انا درتو بالاحمر. باقي ليا هادي لا لين داتاش، هاد الخط هذا ديال لاكوط تا هو نديروه بالخضر باش كلشي يكون خضر، داكوغ، كلشي خضر. ما عاد الا بغيتي دير التكست مثلا تقدر دير التكست صفر في وسط الخضر، شتي صفر تكست صفر والشي الاخر خضر، لي لين الاخرين خضرين. اوكي نخليوها بحال هكا، ها هي لا بيرسي حنا درنا اوكي. اذا نمشيو دابا هنا، نمشي لا لينيير، ها هي لينيير لا كوت لينيير، ها هي مزيان. الا بغيتي تكبر مثلا لو تكست جاك صغير مثلا هذا سميتو، تقدر تكبر مثلا. هذه الكميه جاتني صغيره، نمشي لهنايا، من بعد غنبقاو نرجعوا لهاد لي شونجمون افيك لي زيكزيرسيس. نمشيو لهنا جيري لي ستيل، نكبروا شويه هذاك موديفيي تكست، شحال هنا 2.5 نديروا ليها 4، داكوغ. وهنايا لي فليش حتى هما لا طاي ديال لي فليش حتى هما 2.5 نديروا ليها 4. طاي دي فليش، طاي تكست بدلنا 4، طاي دي فليش 4. اوكي فيرمي، هما كبروا شويه مزيان. هنايا مثلا عندي هنا شحال عندي هنا 20، داكوغ. عندي هنا لو توتال هنايا من هنا لهنا شحال 64. لا 64 علاش؟ حيت خدات من الوسط، من هذا الوسط، ولكن انا خصني عندي 65، عندي 65 هنا. اذا خصني مزيان نتبه منين درت لا كوطاسيون، خصني ناخذها من هنا، هاي فوالا من هنا لهنا، هاي 65. عندي بالنسبه لهاد لي سيركل غنمشي غايون، ها هو غايون ديال غايون ولا ديامتر على حسب اللي عجبك. بغيتي ديامتر دير ديامتر، ها ديامتر ها هو ديامتر. انا ما كنبغيش هذا سميتها تبقى هنا، بغيت نحيد هاد لي فليش يكون نحيد هادي لان بعض المرات كتشارجي ليا الديسان، بغيت نحيدها. غنمشي انوتاسيون دو انوتاسيون كوتاسيون ستيل دو كوت، هنا موديفيي، وكنمشي لهاد ليني تكست اجيستي، كنمشي لهاد اجيستي وكنحيد هاد تراسي لا لين تراسي، كنمشي لاجيستي تراسي، اوكي فيرمي صافي، حيت كديرونجيني هذيك ما كنبغيهاش. ها هي في 10. هنا عندي واحد اللغه نحولها، بغيت نحولها واحد شويه، نكليكي بحال هكا ونجر جو تير كوم سا باش نبعدها. هنايا عاوتاني غايون، بغيت غايون باش يعطيني هاد لوغاكور، هاد لوغاكور شتي ار 8. هنا هاد الشونفرين، هنا هاد لي كوت الاخرين فوالا لينيير. هنايا مثلا 20 شحال هنا 40، هنايا 30، ها هي 30، هنا 24، من هنا لهنا 24، من هنا لهنا 20، ها هي داكوغ. من هنا لهنا عندي هنا 15، وعندي هنا 15 تقريبا كاع هذوك لي كنت، هي 15. عندي هنا لا 15 سي با 15، خصني نعرف مزيان منين خديت لاكوت، داكوغ 15 هنايا، ها هي عندي هنا 15. تري بيان، كوا دوطخ؟
انا الى هرب ليا الديسان بحال هكا نقدر ندير هاد لا ونجرو كوم سا. داكوغ. هنايا عندي عاوتاني هاد لا بوزيسيون ديال هاد لي سيركل. لاحظوا بانك من السونتر، من السونتر لهنا شحال عندي 25. ها هي اوريزونتالمون فيرتيكالمون عندي 20. وهنا من هنا لهنا اونتر لي دو سيركل لاحظوا بان كندير من السيرك السونتر السونتر. ها هي 23. داكوغ. اذا انا درت لا كوطاسيون ديالي كامله اونغوجيستري. تري بيان. اشنو بقى لينا دابا؟ بقى لينا الشونفريناج. الشونفريناج غنمشي لهاد ليني دو روبير، غنكليك على هاد ليني دو روبير ونمشي لهنا الوسط ديال الشونفريناج ونجر ونحيد هاد اختو باش يعطيني واحد لا لين تكون مايله شويه. داكوغ. هنايا وكيعطيني التكست، جو كليك كيعطيني التكست، ندير 2 اكس فوا هي فوا 45، 2 اكس 45 فوا هي فوا كوم سا. المهم هنا حتى هي راه فيها الشونجمون ديال لا كولور الى غير ذلك الا بغيتي تشونجي لا كولور. المهم دابا ما غاديش ندخلو حنا في هذا لو ديتاي هذا، وبالتالي غيكون لو ديسان ديالنا سالا. نكونو كملنا لو ديسان ديالنا اونغوجيستري لو طرافاي. داكوغ. ها مثلا هانا نفيرمي كاع، نفيرمي ونشوف هاد سميتو نفيرمي. جو فيرمي الا بغيت نفيرمي من هنا، نفيرمي من هنا. هذا هو باش نفيرمي لو فيشي اللي خدمت عليه. ولا بغيت نفيرمي اوتوكاد كنفيرمي من هنا، ولكن الا كنت باقي غنخدم باوتوكاد ما كاينلاش نفيرمي لابليكاسيون كامله. نفيرمي جو فيرم لو فيشي باش ما نضيعش الوقت. نمشيو دابا نشوفوا هذاك لو ديسان ديالنا واش اسكيلي اونغوجيستري في البيرو. ديسان اوتوكاد ها هو اكزرسيس 1 نحلوه. هو فوالا تري بيان. ها هو il est enregistré. Très bien. Donc d'abord avec les exercices inchallah غنبداو نكتشفوا بشويه هاد لي كوموند وهاد لي فونكسيون وهاد لي تكنيك ديال اوتوكاد. ما يمكنش في ان سول اكزرسيس نهضروا على كل شيء. اذا نكتفي بهذا القدر، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.